السلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. لهنا كيما راكم تشوفوا جبت لكم البوراك تاع الكروفيت او la chevrette. على بالي الكروفيت راهي غالية بزاف، alors انا la chevrette كنت شريتها 120,000، شريت كيلو ورطل، décortiqué تها كيما راكم تشوفوا. حطيت هذاك la crevette في المقله، درت لها شوية زيت، درت لها شوية تاع الزيت، شوية تاع الزعتره، وزدت لها شوية تاع الملح، شوية تاع فلفل كحل. انا هذاك القشور تاعها ولا la carcasse تاعها، الثوم تاني عفوا، 4 سنينات كنت سكرفشتهم. قلت لكم هذيك la carcasse تاعها درتها تغلي، نديروها واحد النص ساعة وهي تغلي. لهنا نقعد نقلب. وشنو la crevette ولا la chevrette هذه ما لازمش طيب بزاف، sinon تولي لكم كي البلاستيك كي الكاويتشو. درت يعني كمية مليحة تاع المعدنوس، زدت كملت معاها même pas 5 دقائق يطيب، même pas يعني واحد حسبو 3 دقائق 4 دقائق يطيب لكم. شوية تاع الفلفل الكحل يطيب لكم، يعني ما تخلوش يطيب بزاف كيما قلت لكم يولي لكم كي الكاويتشو. وهذاك la carcasse تاعها خليتها طيب واحد النص ساعة وهي طيب. من بعد نحوه نحطوه بجيه، نفرغو وما نحيلوش هذيك la sauce، نخليها هذيك la sauce تاعو اللي خرجت منه. بعد نولي les carcasses تاعي هادوك تاع الكروفات نرحيهم بال hachoir، نرحيهم بال hachoir مليح حتى يعني ترحاو مليح مليح. ومن بعد نصفيهم، نصفيهم très bien يعني، ونرمي داك القشور باش ندير le bisque de crevettes. هنا كيما راكو تشوفوا حكمت المقله، درت واحد 120 غرام تاع la مارغرين، يعني على حسب الكمية اللي راكو حديروها. انا في الكيلو ورطل درت 120 غرام تاع la margarine، نفس الكمية تاع la margarine هي تاع الفارينه. وبديت نخدم في la béchamel تاعي، بديت نحمص في هذيك الفارينه مع الزبدة، حمصتها مليح. من بعد بديت نزيد هذاك le bisque de crevettes او le fond de crevettes، نزيدو نحل به هذيك la béchamel حتى نكمل كاع. راكو تشوفوا هذيك الكمية تاع le bisque de crevettes درتها complet في هذيك la béchamel. من بعد نرجع هذاك le crevette اللي la crevette او عفوا اللي كنت طيبتها من قبل، ونزيد ندخلها مع هذيك la béchamel. قلت لكم هذاك le bisque de crevettes درتو complet مع هذيك la béchamel. وشنو هاد la béchamel تجي بنينه بزاف، خاصة لهادوك عشاق الكروفات، يعني اللي يحبوا بزاف la crevette. هنا حكمت الورقة تاع ديول ديالي وبديت نعمر فيها. تحبوا ديروا حتى ثقيل على هكا، ديروه ثقيل عليه هكا، يعني كيما حبيتو. جيت نطويها، نكمل البوراك تاعي نطويه مليح. طويت الحبة ديالي، شوفوا كيفاش خرجت لي، يعني قلت لكم يجي بنين بزاف. وخرجت لي الكمية اللي استعملتها، قلت لكم خرجت لي 37 حبه. لهنا جيت نقلي لكم حبيبات تاع البوراك باش نوري لكم كيفاش جا والقوام تاعو. نتمنى ديروا حفظ للوصفه هذه، لا خاطرش راهي وصفه بنينه بزاف وسهلة تاع التحضير، يعني ما تاخدش وقت. شوفوا كيفاش جا محمر، جا doré. انا نحب البوراك يكون فيه هاد اللون، البنه ما نحكي لكمش. نوريكم دوكا القوام تاعو كيفاش جا لداخل. نقسم الحبة ديالي جات تقرمش، شوفوا كيفاش جات لداخل، يعني ما شاء الله. نتمنى تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. الى وصفه اخرى ان شاء الله، مع السلامة.